اضرب. انتبه خلي ابوك يطلع. ويا صباح الخير، يا هلا يا هلا يا هلا. احذروا مين رايح جيب. بداية vlog غريبة كتير، يعني أول مرة بشوف بداية هيك الصراحة. الواحد بيسلم ألو مرحبا السلام عليكم، بس لا ما في برد لأنه الدنيا برد هلا، لازم تستعجل بكل شيء. رايحين اليوم نجيب آدم من المدرسة وما بيعرف إنه أنا رايح جيبه، فخلينا نروح نشوف ردة فعله وشو بده يصير، يعني بتعرفوا انتم. وينه آدم؟ شو هربان من المدرسة؟ وينه هالملعون متخبي؟ شو؟ مستحيل جايب والله مبينك ما على الكاميرا. يلا لفوق. ليش تأخرت؟ مبسوط لأنه بدك تروح على ال jump yard ولا لأنه بدك تروح لعندي؟ كمان بدي اجي معك. لك يسلم لي هالوش الحلو. انا فينا بهي الثانية نروح على السيارة على ال jump yard. بدك تروح هلا على ال jump yard؟ لا ما هلا، بدك تروح على البيت اول شيء تاكل، بعدين بنروح على ال jump yard. على حساب مين بدك تشتري يعني؟ حسابك انت. ليش ما حسابك؟ ما عندي حساب. ما عندك حساب؟ عندي بس ثلاث. يعني هي جودز هي؟ هي. شو انت عايز عليك؟ عرفتها، كان معك منها هذيك المرة. هادي؟ لا، واحدة زرقاء وزهرية. شيلها عن الارض لهي انا بركي خالصة. طيب ما خالصة، في كثير من اللعبة. هي هي. يلا روح، بدنا نشوف اذا في عصير لفوفو اول شيء. تعال. عصير لجدو؟ لا لفوفو. ايه بعرف وينه هذا. اي واحد؟ هذاك اللي فيه فيتامينات. بعرف وينه. وينه؟ تعال هون بعرف وينه. بركي ما في منه. تعال هون بعرفه. تشتغل هون كنت انت يعني؟ لا بس بالعادة بشوفه. ليكو اي واحد منه؟ هون. صح. لا هيدي بس اللي يروح جيب واحدة آمنة لإلها. هي لفوفو، هي لفوفو. هي سلة آدم. اي ما بدك تخليني احط اغراضي فيها؟ هي بس سلتي، روح جيب سلة من هنيك. زعلت انا، ادفع انت حسابهم هلا. لا ما راح ادفع شيء انا. اي خلص كموش هي هيك اعمل لها هيك فتحت. okay okay والله حلو. بس ما بدي اشوف حبة بالسيارة. كيف بدي اكلها؟ هيك هيك قو قو قو. لا هيدي بدها توقع كثير. ما بتوقع ما بتوقع. اذا بدك فيني بس. هات شو. افتح تمك شوي. افتح ميل حالها. حط الحزام، يلا فرجيهم كيف بتحط الحزام. ما راح اخذك على ال jump yard. لا رح تاخذني. لا. امانة. لا. امانة. لا. احزور شو في شغلة بعناها بالبيت. استنى لا بقى شو؟ بعناها مشان نشتري شغلة احسن. ال PlayStation؟ Yes. ال PlayStation كله مشان شو؟ مشان كاميرا؟ مشان نصور لليوتيوب. كيف بدنا نصور ونفرجي العالم كيف عم جيبك وفلوجات وحركات؟ ميل لك ميولة والحب جاني جاني خدني ورماني. ايه بتسمع لبيسان اسماعيل؟ اي اي اي. صار لي زمن ما خجلتش من وحدة بتطلع فيه. شو بدك تشوف؟ والله اوه راح ال G-Class ما هون. في اودي، تعال شوف الاودي حلوة. حقك 3 2 4 9 0 0. مرسيدس كشف، اضرب. قديش حقها؟ 3 2 4 6 9 0 0. برافو. تعال نشوف هي، تعال نشوف الاودي، الاودي هي تعال. لا ما بصير، ما بصير نفوت على السيارة. والله هي كمان حلوة مع طاقة. الجو برا كيف؟ والله حلو، ذكرتني بشيء بس ما حلو. هلا بدي افرجيكم الجو برا كتير حلو. هذا موبايلي ولا موبايلك؟ نزلت اللعبة خلص. موبايلي ولا موبايلك؟ بقول لك نزلت. ما تعض ما تعض. خذوا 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 خلص، خذوا خذوا. اطلع. شكرا. عم بزقف مبسوط. انا وياك. لوين رايحين؟ Fun place اسم طيطات واسم هي. بس قول شغله، استنى، قول شغله. قول. هلا هسه وقفنا عند ماكدونالدز، كنا جوعانين اما اكلنا لك. شو عملت؟ بستلا؟ بس لا. اضرب. كان بدك Big Mac قلت لي. ها هي ولا Big Mac اي اطيب؟ Big Mac. لا هي اطيب. اذا كانت tasty chicken Big Mac احسن. شوف هلا درجة الحرارة، والله بتحسها ناقص 7، هي 0 بس بتحسها ناقص 7. انتبه ما توقعها. لوين رايحين آدمي؟ نسيت موبايلي كأنه أنا ليكو بإيدي يا الله. بس مبين كل العالم طالعين. هي كلها ال fun place. هنيك ببدلوا ثيابها. والله كبيرة. بس العاب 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 العاب. تيم تيم ليك شو هذا؟ ديناصور. ما فيني اخلي هي الشنطة معي؟ فينك؟ فيني؟ يلا جاهزين؟ يلا. يلا ادم تعال بابا، تعال خليك مع خاله. تيم تيم ليك ديناصور ديناصور. والله سريعة، خايف ما تكون بتخاف منها يا bro. ما فينا، ما فيني ركبك لحالك هون. طيب تعال تعال نشوف فيني ركبك معي. ليك قعدوا اخذ احتياطاته. جاهز تيمو؟ بسم الله، ان شاء الله ان شاء الله ما يخاف. اوه ما طلعت قوية كتير. شو؟ قوم روح. كيف بيعمل؟ كيف بيعمل؟ ليك اجره ما اكبرها ليه؟ اضرب، يلا اطلع. ايه تعال اطلع من هون، تعال اطلع من هون، تعال من هون، من هون. دا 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 دا. ليك كيف بده يسحط لي. اضرب اضرب. والله طلعت كبيرة، يعني إذا بده يجي الواحد عندك مثل هيك طريق كله من هنيك، هنيك بتغير ثيابك، وهون كله ألعاب وأكل، هون كله ألعاب. هنيك في نطيطات اسا لجوا، هلا نفرجيكم. بيعطوك جرابين مشان ما تزحط مثلا إذا بدك تطلع هيك شغلة، بيعطوك اسوارة مشان يبين انك دافع مصاري وكل شيء. وين اختفى آدم؟ والله بعني بهالسرعة. يلا بينبسط. اتعرف عليه. مين؟ رفيقي. وينه؟ كيفك؟ شو اسمك؟ يوسف؟ انت يوسف؟ محمد يا زكزكينو. محمد كمان، انا اسمي محمد. من وين انت؟ من سوريا. وهيدا اخوه. اهلين. يلا العبوا، جاي انا بدي اعلق هي لتين. لا معقول انا عمري 24 سنة جاي لهون عم العب معه، ولا ولابس جرابات موفية، بس بيني وبينكم كويسين الجرابات، ها ما بزحلطوا. تيمو فرجينا لنشوف. يلا ثلاثة. اوعى. انا وينك انت؟ ليك جاي. لحظة لحظة. لا بدك تمسكه لعلى تاني. وين ليك مشو؟ والله صعبة. والله انها صعبة. حط اجرك عليهم، حط اجرك عليهم. والله طلعت قوية. High five. اس الله معك انت. رايحة بلد ثانية هو عم تعب. رايح على البركان، روح طفى للبركان، روح. ايه اطلع. يلا اسرع اسرع اسرع. ما هي الزحليطة، ما هي هذيك الزحليطة. روح معك انا ما تخاف. روح. اطلعوا لا جبان. ما راح انزل. بص بص بلا عياط بلا عياط. طيب روح اطلع لحالك. تطلع ضل لحالك. روح اطلع لحالك. شبك علقت. لك يلا ما باقي لك شيء. انتبه خلي ابوك يطلع. ها ايدك هي. يلا اطلع ما تعيط. لك ليش شو بعرفني؟ لك هات ايدك بتطلع فورا. طيب تزحلط تزحلط لتحت. وين ما وقعت زحليطه يعني شو بخوف؟ ضلوا هون، انا بنزل لحالي. ليش خايف؟ فهمني بس. عالية كثير. لك وين عالية ليك؟ يا ما ننزل قبل. لا انت روح. لا نزول. ليك عماد ناطرك وانا بسلقك عم منها. ارجف عم ارجف. لك شا... اسمع اسمع مني، اترك بس اترك. لا بس اترك. لا لك انت قاعد هون ليك ما في شيء، بس اترك. ما بتركك لحالك. ما اللي بنزل لحاله. ايه يجي معه؟ ايه تعال معي. عم تمزح انت، عم تمزح مستحيل عن جد. لك مشي عم تضيع وقت، بدنا نروح نعمل ترامبولين وبدنا نروح. شباب الحل هو انه ننزل انا وانت، تقعد بحضني وننزل انا وانت وخلص ما بقى بنطلع لهون. قال ابوه اذا طلع ابوه بينزل هو، خليني انزل انا. صرت طالعه ونازل 4000 مرة. جان جان سيدو. فين سكاباريا؟ اضرب اضرب يلا شاف. اضرب. سويت وحدة كمان. انا صعبة انا شو؟ ايه backflip بتعرف؟ يلا بعد بلا شو. يلا. شو؟ انتل انتل انتل. يلا روح شوف هاي، شوف لقدام لقدام. اعمل لي front flip انت، front flip بس وقف على اجريك. وقف على اجريك، حاول وقف على اجريك. بس محتاجة. يلا روح.